الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. إلى إخواني في الله تعالى من أهل الإسلام في الهند، حفظهم الله تعالى بحفظه الجميل، وثبتهم على الإسلام والسنة، وأقامهم على الصراط المستقيم، وجنبهم سبل الزيغ والضلال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد، فلا يخفى عليكم إخواني في الله تعالى ما يتعرض له الإسلام والمسلمون في هذا العصر من جحافل الكفر وأهل الإلحاد والمكر، مما لا يكاد يعرف له مثيل في تاريخ الأمة من قبل. فقد صار أهل الشرك والكفر في حرب الإسلام والمسلمين حزبا واحدا، يرمون الأمة عن قوس واحدة، مع أنهم فيما بينهم متعادون متناحرون ومختلفون متدابرون. ومع هذا كله فلن يضروا إلا أنفسهم، ولن يعود مكرهم إلا عليهم. قال الله جل وعلا: إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم، أولئك هم الخاسرون. والله تعالى ناصر دينه ولو كره الكافرون. وقد اقتضت حكمة الله تعالى ومضت سنته تعالى في خلق أن يبلو بعضهم ببعض ليتبين المحق من المبطل وليميز الخبيث من الطيب. والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. إخواني في الله من أهل الهند، حفظهم الله تعالى، إن الله تعالى أكرمكم بالإسلام وأنعم عليكم به، وهي أجل نعمة وأعظمها وأكبرها وأفخمها. وقد بين الله تعالى في كتابه العظيم أن المسلمين إذا خالفوا نبيه صلى الله عليه وعلى آله وسلم أصابهم ما لا يحبون ونزل بهم ما لا يرغبون، ولا يعصمهم من ذلك أن يكونوا أهل صدق وبلاء. فشؤم المخالفة محيط بالمخالف من كان، إلا أن يعفو الله ويصفح. ففي غزوة أحد أصاب النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم وأصحابه رضي الله تعالى عنهم ما أصابهم لما خالف الرماة أمر نبيهم صلى الله عليه وسلم، فكسرت رباعية رسول الله صلى الله عليه وسلم وجرح في جنبه، ودخلت حلقة المغفر في وجنته، وقتل من الصحابة رضي الله عنهم 70، وجرح من جرح وأصابهم القرح. وقد ذكر الله تعالى ذلك وبين سببه في قوله تعالى: أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أن هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير. فتأملوا إخواني قوله تعالى لخير أهل الأرض بعد الأنبياء والمرسلين: قل هو من عند أنفسكم. وقد ذكر النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم من أسباب تسليط الذل على المسلمين أمورا، فقال صلى الله عليه وسلم: إذا تبايعتم بالعينة وأخذتم أذناب البقر ورضيتم بالزرع وتركتم الجهاد سلط الله عليكم ذلا لا ينزعه حتى ترجعوا إلى دينكم. وهو حديث صحيح أخرجه أبو داود وغيره من رواية عبد الله بن عمر رضي الله عنهما. فاعلموا يا إخواني أننا لن ننصر على أعداء ديننا حتى نطيع ربنا،
وننصر ديننا بإقامته في أنفسنا بهجر السيئات وفعل الحسنات. واعلموا يا إخوان أن الله تعالى بعث نبيه صلى الله عليه وسلم بالهدى ودين الحق، بالتوحيد والسنة، بالعلم النافع والعمل الصالح، وبعثه صلى الله عليه وسلم داعيا إلى الوحدة والائتلاف لا إلى الفرقة والاختلاف. والاختلاف بين المسلمين من أعظم أسباب ضعفهم وذهاب ريحهم. قال تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. وقال تعالى: وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. واعلموا إخواني أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يخف الفقر على الأمة، بل خاف عليها أن تفتح عليها الدنيا كما فتحت على الذين من قبلهم، فيتنافس فيها المسلمون كما تنافس من قبلهم فتهلكهم الدنيا كما أهلكتهم. لقد ذكر النبي صلى الله عليه وسلم أن الله تعالى أعطاه أنه تعالى لا يهلك هذه الأمة بالمجاعة العامة ولا بالغرق، وأن أعداءها لن يسلطوا عليها فيستبيحوا بيضتها ولو اجتمع على الأمة من بأقطار الأرض كلها. المشكلة يا إخواني في أبناء الأمة أنفسهم. المشكلة يا إخواني في أبناء الأمة أنفسهم. في صحيح مسلم من رواية سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سألت ربي ثلاثة فأعطاني 2 ومنعني 1. سألت ربي ألا يهلك أمتي بالسنة فأعطانيها، وسألته ألا يهلك أمتي بالغرق فأعطانيها، وسألته ألا يجعل بأسهم بينهم فمنعنيها. وفي مسلم أيضا من رواية ثوبان رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وإن ربي قال يا محمد إني إذا قضيت قضاء فإنه لا يرد، وإني أعطيتك لأمتك ألا أهلكهم بسنة عامة وألا أسلط عليهم عدوا من سوى أنفسهم يستبيح بيضتهم ولو اجتمع عليهم من بأقطارها، أو قال من بين أقطارها، حتى يكون بعضهم يهلك بعضا ويسبي بعضهم بعضا. فاتقوا الله يا إخواني، واجتمعوا ولا تفرقوا، وتماسكوا ولا تدابروا، وتحابوا ولا تباغضوا. لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. وعليكم إخواني بمعالي الأمور، ودعوا سفسافها، وكونوا أكياسا واعين، فإن ممن ينتمي إلى القبلة من يريد استئصالكم ويسعى لإهلاككم. فاتقوا الله في دينكم وفي أنفسكم. إخواني المسلمين من أهل الهند حفظهم الله، إن لأسلافكم من الهنود المسلمين مواقف تسطر على جبين التاريخ الإسلامي بأحرف من نور. نصروا الإسلام ونشروا الدين وصبروا وصابروا وتعلموا وعلموا، ولستم بأقل منهم إن شاء الله عزما وعزيمة ومضاء وبأسا ومعرفة وفهما، والله يحفظكم بحفظه الجميل. إخواني في الله تعالى من الهنود،
تعلموا الكتاب والسنة وافهموهما بفهم الصحابة ومن تبعهم بإحسان، وتمسكوا بهدي نبيكم، والزموا آثار أسلافكم، وأظهروا محاسن الإسلام العظيم، حتى لا يلصق المبطلون فعل المتطرفين بكم، وحتى لا تتوجه للباطل حجة عليكم. حفظ الله علماءكم من أهل السنة وطلاب العلم الحق منكم وعوام أهل السنة أجمعين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. سبك الأحد في ليلة الجمعة 14 من شهر الله الحرام المحرم سنة 41 و400 وألف من هجرة سيد ولد آدم نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، الموافق ل13 من سبتمبر سنة 19 و2000. والله تعالى المستعان وعليه التكلان، وهو وحده المسؤول أن يصلح أحوالنا أجمعين.